هذا الفيديو هو عن الجديد في لغة بايثون، عن أهم الميزات والتحديثات التي تهم المبرمجين. تحديدا سنتكلم عما ستجيء به النسخة المستقبلية بايثون 3.11. فإذا كنت مهتما بكل جديد لا تشاهد الفيديو فقط، بل تأكد أيضا من الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس كي لا يفوتك أي جديد. قبل أن نتكلم عن الميزات الجديدة، ينبغي أن تعلم يقينا أن النسخ الحديثة من لغة بايثون لا تشبه بأي شكل النسخ الحديثة من معظم اللغات الأخرى. فالكود المكتوب بنسخة بايثون التي نزلت عام 2008 ما زال يعمل في النسخة الحالية والنسخة المستقبلية من بايثون وكأنه جديد. جوهريا لا يوجد أي اختلاف حقيقي بين نسخ بايثون في السانتكس، اللهم بعض الاختلافات بين نسخة بايثون 2 التي نزلت قبل أكثر من عقدين ونسخ بايثون 3 التي ما زالت تنزل إلى الآن. بل إن هناك آلية في لغة بايثون تسمح لك بتحويل الكود من بايثون 2 إلى نسخة حديثة بنقرة زر واحد. لا تسيء فهمي، هناك تطور كبير في اللغة وميزات حديثة ومثيرة للجدل مع كل نسخة، وأنا هنا كي أخبرك بكل جديد. إذن ما الجديد في بايثون 3.11؟ النسخة الحالية والأحدث من لغة بايثون هي النسخة 13. في هذه الحلقة سنتكلم عن أهم ما يميز النسخة المستقبلية 3.11 التي يتوقع صدورها بشكل رسمي في أكتوبر تشرين الأول من عام 2022. إليكم أهم الميزات. أولا، السرعة. أهم ميزة ستضاف للنسخة 3.11 من بايثون هي المزيد من السرعة. فالاختبارات الأولية أظهرت أن سي بايثون 3.11 أسرع بنحو 12% من سي بايثون 13، وهذا أمر رائع لأنه عندما تم البدء في تطوير هذه النسخة قال غايدو فان روسوم: لدينا حوالي عام لإثبات أنه يمكن تحريك مؤشرات الأداء في بايثون، و3.11 ستكون أسرع بكثير من 13. وبالفعل تم تحسين الستارت اب أو بدء تشغيل المفسر، وقد أصبح الآن أسرع ب10 إلى 15%، مما يعني أن استيراد المكتبات سيصبح كذلك أسرع. الران تايم كذلك طالتها مجموعة من التحسينات، لكنني لا أظن أن معظم المتابعين مهتمين بخوض التفاصيل التقنية للأمر، لأن النتيجة فقط كانت هي تسريع استدعاء الدوال بحوالي 7% من السابق. السرعة بمثابة الفيل في الغرفة حين يتعلق الأمر ببايثون. في الحلقة الماضية تكلمنا عن أفضل لغة برمجة، تتذكرون كيف كان ترتيبها متأخرا في السرعة. في الحلقة القادمة سنتحدث عن السبب الحقيقي والغامض وراء بطء لغة بايثون، موضوع مهم جدا، لهذا السبب طلبت منكم تفعيل الجرس. ثانيا، تتبع مواقع الأخطاء. في لغة بايثون وعلى مر السنين تم إضافة الكثير من التحسينات لآلية تتبع الأخطاء في الشفرة. مع بايثون 3.11 سنحصل على مزيد من التفاصيل حول الأخطاء ومواقعها. الآن سنكون قادرين على معرفة مكان الخطأ بالضبط. هيا لنقوم بتجربة. سنقوم بتعريف متغير باسم ألفا وسنسند إليه المفاتيح التالية A B C والقيم 0 1 و2، وبعد ذلك سنقوم بإنشاء متغير جديد sum يجمع لنا قيم المفاتيح من المتغير ألفا. وكما تلاحظ فقد تعمدنا أن نخطئ في قيمة المفتاح الثاني ووضعنا X بدل B. أولا سنقوم بتنفيذ الكود على النسخة 13 من بايثون، أي النسخة الحالية. كما توقعنا ظهرت رسالة خطأ Key Error تفيد بأن السطر التاسع به خط ما. الآن سنغير نسخة بايثون إلى الإصدار 3.11 وسنقوم بتنفيذ الكود. هل ترى ما أراه الآن؟ حسنا، لنقترب أكثر. رسالة الخطأ لا تحتوي على سطر الخطأ ورقمه فقط، بل إن موضع الخطأ قد تم تحديده لك بكل دقة. أولا عبر وضع خطوط متعارجة أسفل المتغير المسؤول عن الخطأ، وبوضع أسهم تحت القيمة المسؤولة عن الخطأ. قد تخيل أن هذه الميزة ليست مفيدة لك، فأنت ما شاء الله تفهم الخطأ من السطر، ولكن تخيل مدى فائدة هذه الميزة للمبتدئين، وتخيل كم من الوقت يمكن أن تختصره عليك في بعض الحالات. دعني أمتحن ذكاء. عند تنفيذ الكود ماذا ستكون النتيجة؟ الاختيار الأول سيطبع لنا البرنامج نفس العملية. الاختيار الثاني Zero Division Error. الاختيار الثالث 0. الاختيار الرابع Complex Non-Error. لا تتسرع، الجواب الصحيح الاختيار الثاني Zero Division Error. إذا قمت باختيار الجواب الأول فهذا يعني أنك شخص كسول وقدرتك على التحليل هي 0، وإذا قمت باختيار الجواب الثالث فأنت من النوع الذي يظن نفسه أذكى من غيره، لهذا السبب ربما لا تملك أصدقاء. وأما إذا قمت باختيار الجواب الرابع فأنت على الأرجح كائن فضائي وتتنكر في صيغة إنسان، لأنه لا يوجد شيء اسمه Complex Non-Error على الأقل في كوكبنا. أمزح طبعا، الجميع هنا بشر على ما أعتقد. نعود إلى الكود. نتفق جميعا أن الخطأ هو Zero Division Error، أي أن هناك خطأ في العملية بسبب القسم على الصفر. عند تنفيذه هنا في بايثون 13 وكل النسخ التي تسبقها ظهرت لنا رسالة الخطأ التالية Zero Division Error. ولكن إذا فكرت قليلا فالسطر يحتوي على 5 عمليات قسمة، فأي هذه العمليات مسؤول عن الخطأ؟ لنقوم بتنفيذ الكود في بايثون 3.11. رأيت كيف أن رسالة الخطأ أصبحت أكثر عملية، وكيف أنها اختصرت علينا وقت البحث عن موضع الخطأ. يا رجل،
هذا يختصر الوقت ويعطي للمبتدئين خيارات أفضل. الاهتمام بالتفاصيل هو ما يجعل لغة بايثون لغة رائعة. ثالثا، معالجة الاستثناءات المتعددة. ما زلنا مع الأخطاء والاستثناءات. هذه الميزة الجديدة ستسمح لنا بالتعامل مع استثناءات متعددة غير ذات صلة في وقت واحد معا. بتعبير أدق، بإمكاننا التعامل مع الأخطاء والاستثناءات كمجموعات، وهذا الأمر كنا نفتقده في النسخ السابقة، حيث كنا نضطر للتعامل مع كل استثناء على حدة. أولا، تمت إضافة نوع expect قياسي جديد يدعى exception group، وسيمثل مجموعة من الاستثناءات غير ذات الصلة التي يتم كتابتها معا. ثانيا، تم إضافة تعبير جديد يسمح لنا باستخدام except نجمة للتعامل مع exception group. عموما لا نريد التعمق أكثر في مسألة الأخطاء والاستثناءات. إذا كنتم تريدون أن نخصص حلقة كاملة لشرح كيفية التعامل مع الاستثناءات في بايثون، أخبروني بذلك في التعليقات. رابعا، سيلف تايب. هذه الإضافة أجدها رائعة رغم أنها صغيرة، ولكن لنتفق أولا بأن الميزة لا تهم المبتدئين إطلاقا، وتتعلق بشكل خاص بالبرمجة الكائنية، ولقد صار بإمكاننا استيراد واستخدام كلمة سيلف كتلميح تايب هنت لإرجاع نسخة من ذات الكلاس بدل استخدام تايب var وتعقيداتها الغير الضرورية. المثال التالي سيوضح الفرق بين الطريقتين. شخصيا أجد الطريقة الجديدة أكثر أناقة وعملية. إذا كنت تنظر إلى هذه الأكواد الآن وكأنها نوع من الشعوذة، فعلى الأرجح أنت بحاجة إلى تعلم بعض البرمجة الكائنية OOP. لا تقلق، فلدينا فيديو عبارة عن كورس كامل يشرح المفهوم نظريا وتطبيقيا، سأضع لكم الرابط في الوصف. بالمناسبة، إلى لحظة تصوير هذا الفيديو لا توجد ميزة سيلف تايب في نسخة المطورين 3.11، ولكن لدي خبر مؤكد أنه سيتم إضافتها بكل تأكيد. خامسا، تحسين المكتبة القياسية. لحد الآن لم تحصل المكتبة القياسية في هذه النسخة على حزم جديدة، ولكن الكثير من المكتبات استفادت من مجموعة من التحسينات، أهمها مكتبة الرياضيات ماث، وحزمة اوبريتور، والحزمة الخاصة بأنظمة التشغيل OS، سوكيت سكيولايت 3 الخاصة بقواعد البيانات، فراكشنز وتريدين. سادسا، ترقيعات إضافية. لغة بايثون في النسخة 3.11 حصلت على الكثير من الترقيعات والإصلاحات فيما يخص الكونتكست ليب وستارد اكسبريشن وغيرها من الأشياء المملة التي لا تهمنا نحن كمستخدمين، ولكنها تساعد في أداء وأمان اللغة. كانت هذه أهم ميزات النسخة المستقبلية، والتي من المقرر أن تنزل في الشهر القادم. سنوافيكم بكل جديد مستقبلا. الآن السؤال الذي يطرحه الكثير هو متى موعد نزول النسخة الرابعة من بايثون؟ متى سوف تنزل نسخة بايثون 4؟ هناك إشاعات منتشرة تتحدث عن النسخة الرابعة من بايثون، ولكننا من موقعنا كمجتمع بايثون العربي نؤكد لكم أنه لا يوجد أي خبر مؤكد في مجتمع تطوير، لا أحد يتحدث عن هذا، وعلى الأرجح لن نرى النسخة الرابعة إلا بعد سنوات، وأنا أتوقع في عام 2027. إذا كان أي شخص يشاهد هذا الفيديو من المستقبل فليذكرنا في التعليقات هل توقعنا صحيح. السؤال المهم الآن هو: هل كل هذه الميزات في 3.11 مثيرة للاهتمام؟ هل هي كذلك؟ صراحة مقارنة بالنسخة 3.9 و 3.10 يمكن القول أننا لا نشهد أي شيء مثير للاهتمام بعد في النسخة 3.11. في النسخ السابقة توجد بعض الميزات المثيرة للجدل، مثل ميزة سويتش ستيتمنت التي يعرف أغلب المبرمجين اليوم أنها موجودة في بايثون، ولكن كنا أول مصدر عربي يقوم بعمل شرح منفصل عنها. وأيضا تتذكرون أننا قمنا بعمل فيديو عن ميزة wireless operator، والتي كانت سبب في غضب مبتكر اللغة واعتزاله. وهكذا كما عودناكم فإننا نقوم بنشر كل جديد سواء في هذه القناة أو بشكل شبه يومي في حساباتنا على وسائل التواصل. إلى هنا لم يبقى إلا أن أشكركم على حسن المتابعة، وسأكون في انتظار تعليقاتكم واقتراحاتكم بخصوص المواضيع التي تريدون أن نتحدث عنها مستقبلا. أخيرا أحب أن أشكر بشكل خاص رعاتنا على باتريون، وكل من يساهم ولو بكلمة طيبة في إثراء المحتوى العربي. إلى اللقاء في حلقة قادمة، ولا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس وإرسال الفيديو إلى أصدقائكم.